السؤال ده اتسأل لي امبارح في الأسك وأنا بصراحة ما كنتش عايزة أجاوب عليه إجابة مختصرة. لو لسه خارج من علاقة قريب وحاسس بالحزن والتقل وحاسس إنك يائس وقلبك وجعك، اسمع الكلام ده كويس. احكيلك شوية شوية إزاي إنك تموف أون بعد الانفصال عن حد أنت بتحبه. بس قبل ما أقولك إزاي تعمل ده، أنت محتاج تعرف إيه المراحل اللي هتمر بيها بعد البريك اب. في الأول بتكون حاسس بصدمة وعمال تدور على إجابات وتفسيرات، هو إيه اللي حصل معايا؟ هو أنا كان ممكن أتصرف أحسن؟ وتدور على تحليلات وتفسيرات وتفكر كتير، وبتبقى دماغك مليانة أفكار عن اللي حصل، وبتقعد تسأل نفسك أنا ليه حصل لي كده؟ إيه اللي أنا عملته غلط؟ بتفضل جوه دوامة من الأسئلة، بتتخيل إنك لو لقيت الإجابة هترتاح. بعد المشهد ده بيحصل مشهد الإنكار، بتبدأ تحس إن أكيد دي مش آخر حاجة، أكيد هيرجع، أكيد بيحبني وهيتكلم في يوم من الأيام. ساعات الإنكار بيحميك وبيحسسك إنك ممكن تسكن الوجع ده شوية، لكن لو الإنكار زاد زيادة عن اللزوم، إحساسك بالحزن هيفضل طويل، لأنك هتفضل مستني إن يحصل نهاية مختلفة غير النهاية اللي حصلت، وهتفضل تأجل إنك تواجه الحقيقة. بعدها هتعدي عليك مرحلة جلد الذات، ممكن تفكر إنك محتاج تصلح كل اللي حصل بأي تمن. بتبدأ الأسئلة تدور في بالك بتاعت مش كنت صبرت شوية كمان؟ مش كنت فسرت أكتر مشاعري؟ مش كنت قللت من عصبيتي شوية في الموقف ده؟ بتبدأ تعيش في العالم بتاع ماذا لو، وده بيجرك للرجوع للعلاقة حتى لو كانت العلاقة دي مؤذية أو مستحيلة وانت عارف الأسباب دي كويس. ترجع بس عشان تهرب من الألم اللي انت حاسس بيه، يا إما بتدخل في مود اكتئاب وعزلة وترفض إن حد يساعدك وترفض إنك تتكلم مع أي حد في مشاعرك. ولو عديت المرحلة دي بسلام ومرجعتش للعلاقة المؤذية اللي انت عارف إنها مؤذية، تبدأ تهدى شوية وتدخل في مرحلة الأكسبتنس، تبدأ تقبل اللي حصل وتقبل إن الشخص ده ما بقاش موجود، وتوصل لقناعة إنك خلاص هتكمل من غير الشخص ده. أنا هقولك بقى تعمل إيه عشان تعدي من المرحلة دي. أول حاجة تعملها تبدأ تقيم الموضوع بالسلبيات اللي فيه، اوعى تفكر في الحلو بس، افتكر المشاكل والعيوب اللي انت كنت بتتغافل عنها تحت تأثير الحب والتعلق اللي كنت حاسس بيه. فكر كويس العلاقة دي كان ممكن توصل بيك لفين لو كنت كملت فيها، وكان ممكن تأذي حياتك بشكل عامل ازاي. تاني حاجة، ادي نفسك مساحة انك تحزن وتنعزل شوية، اسمح لقلبك انه يبقى موجوع لانك خسرت شخص كان قريب منك. المهم انك ما تفضلش عايش في وهم وتفضل تقول لا انا مش فارق معايا، لا انا تمام، لا انا كويس. عادي انك تحس انك متضايق وموجوع ومش في حالتك الطبيعية دلوقتي. تالت حاجة، ما تلومش نفسك، ده مش وقت جلد ذات خالص ولا انك تفكر في غلطاتك اللي انت عملتها. بعدين هتحتاج تفكر في الحاجات الغلط اللي انت عملتها، لان طبيعي ان كل حد فينا وارد يغلط، لكن ده مش وقته خالص، انت عندك اللي مكفيك دلوقتي. الدرس اللي انت هتتعلمه في التجربة دي بعد ما تهدى وتتخطى مرحلة الحزن الشديدة دي، انك تقعد تفكر ايه الدروس او الحاجات اللي استفدتها من التجربة دي. رقم 4، اهتم بنفسك، قدم لنفسك الرعاية والاهتمام اللي كنت هتقدمهم لأغلى شخص عندك في الدنيا. انت الفترة دي فعلا محتاج انك تهتم بنفسك وتعمل حاجات بتحبها، اعمل حتى لو حاجات صغيرة جدا تديك إحساس بالإنجاز كل يوم. رقم 5، ما تستسلمش للوحدة. اوكي انك تحزن، اوكي انك تحس انك مش قادر تشوف حد ومش قادر تتكلم مع حد، بس ما تطولش هناك. اسمح للناس اللي حواليك اللي بتحبك، صحابك، اهلك، اخواتك، ان هم يهتموا بيك في الوقت ده، وعبر لهم انك محتاجهم ومحتاج ان هم يكونوا جنبك. وما تتكسفش خالص انك تطلب المساعدة من الناس اللي انت بتحبهم. رقم 6، عادي جدا تطلب المساعدة من حد متخصص لو معرفتش تهندل الدنيا دي بنفسك. أوقات الحزن بيبقى أتقل، قدرتنا على إن احنا نتحمل الحالة اللي احنا حاسين بيها، الأحزان، الذكريات، على حسب انت بتحس ازاي، العلاقة اللي بينكوا كان بقالها قد ايه، حياتك قبل العلاقة دي كانت عاملة ازاي، ده بيحدد انت هتقدر تستحمل لحد فين. فعادي قوي لو انت حاولت تعمل كل الحاجات اللي قلنا عليها دي ولسه مش قادر انك تتخطى الموضوع ده لوحدك. عادي انك تكلم حد متخصص يساعدك في المرحلة دي، يسمعك، يحاول يرتب معاك دماغك وأفكارك ومشاعرك والخطوات اللي هتعملها في حياتك اللي جاية. وأهم حاجة تعملها إنك تسلم، تفهم إن ربنا سبحانه وتعالى لو كان شايف إن ده خير كان خلاه يكمل،
اتعلم من التجربة دي إنك ما تتعلقش غير بربنا سبحانه وتعالى، إن ربنا قادر إنه يبعت لك علاقة أحسن فيها راحة أكتر. المصدر الأساسي والوحيد والأوحد والمصدر الأساسي في الدنيا دي للحب والمشاعر الكويسة هي ربنا سبحانه وتعالى. ادعي كتير إنه يساعدك تعدي بالمرحلة دي، وادعي كمان إنه يرزقك بحد تاني وبعلاقة تانية تريحك وتخليك مرتاح. التسليم واستسلامك لربنا سبحانه وتعالى بيخليك تطمن وتحس إنه ما هو أكيد لو كان في خير ليا كان كمل، وأكيد لو في خير ليا هيرجع تاني. وخليك عارف إنك محتاج ترجع للفيديو ده أكتر من مرة أو تكتب الحاجات دي عندك عشان ترجع لها كل ما تحتاج.